أهلا بيكم مع وصفة جديدة من وصفات هافنز كيتشن بالعربي. وصفتنا النهاردة لعشاق البيتزا اللي عاملين كيتو دايت أو لو كارب دايت. هنعمل مع بعض الميني بيتزا، تنفع لللانش بوكس أو المناسبات والرحلات، وكمان سهلة قوي في عمايلها علشان مفيهاش ولا دقيق ولا عجن ولا تخمير، ومش هتاخد غير نص ساعة في عمايلها. يلا بينا نبتدي. في طاسة على نار متوسطة هنحط معلقتين زيت زيتون، وأول ما يسخن هنحط تلت كوباية بصل متقطع صغير، وتلت كوباية فلفل أحمر، وتلت كوباية فلفل أخضر متقطعين صغير، ونشوحهم مع بعض لغاية ما يطروا. وبعدين نحط صدر فرخة متقطع صغير، وأول ما الفراخ تاخد اللون الأبيض هنتبل بمعلقة صغيرة ملح، ومعلقة صغيرة فلفل أسود، ومعلقة صغيرة زعتر، ومعلقة صغيرة بودرة ثوم، ونقلبهم كويس ونكمل تسوية لمدة دقيقتين كمان. وبعدين نطفي النار ونضيف تلت كوباية جبنة تشيدر مبشورة ونقلبها كويس لغاية ما تسيح. ودلوقتي هنحتاج كوباية ونص جبنة تشيدر مبشورة، وهنضيف عليهم معلقتين كبار جبنة كريمي، وهنسيحهم في الميكرويف لمدة نص دقيقة، ونقلبهم كويس مع بعض. وأول ما حرارتهم تهدى شوية هنضيف ربع كوباية لوز مطحون أو دقيق اللوز، وبيضة بدرجة حرارة الغرفة، ونقلبهم كويس مع بعض لغاية ما يبقى القوام كريمي. وآخر حاجة هنضيف معلقة صغيرة بيكنج باودر ونقلب كويس. ودلوقتي هنقسمها لست قطع متساوية في صينية عليها ورقة زبدة، ونخلي بالنا إن لازم نسيب مسافة بينهم عشان بتفرش. وهنفردهم شوية بالشكل ده، ونحط فوق كل قطعة صوص البيتزا وخلطة الفراخ اللي احنا عاملينها، ونغطيهم بجبنة تشيدر مبشورة أو موتزاريلا مبشورة، وفلفل ألوان وزيتون ورشة زعتر. وهندخلهم في فرن متسخن من قبل كده على 180 درجة في الرف الوسطاني من 20 ل 25 دقيقة. وكده خلاص الميني بيتزا بتاعتنا جاهزة. أنا متأكدة إنها هتعجبكم قوي. جربوها وقولولي رأيكم في الكومنتس. ولو عجبتكم ما تنسوش السبسكرايب والجرس واللايك والشير عشان توصل لكم كل وصفاتنا الجديدة. وبالهنا والشفا.